السلام عليكم، واش الدراري لاباس عليكم؟ امور هانيه. مرحبا بكم في لاشين يوتيوب ديالي. ما كنتش كنتخيل شي نهار بلا غادي ندير اون شين يوتيوب اللي غادي نبان ورا الكاميرا بريزونطي فيها شي حاجه اللي كتعجبني. المهم لاشين يوتيوب اللي غندير راه ديال الطوموبيلات. اجوردي شوي ان باسيوني بالطوموبيلات، شي حاجه اللي كنحماق عليها وكنتسطى عليها بزاف. كيف ما كانت الطوموبيل كتعجبني، كيف ما كانت الموديل ديالها اونسيان نوفيل كيعجبوني كاع الطوموبيلات. المهم لا باسيون اللي كتجمعني. اليوم جيت نبريزونطي لكم بيان سور الطوموبيل ديالي. انا الصراحه دوزت جوج ديال الطوموبيلات، ما غاديش حتى شي طوموبيل ما عندها علاقه بالاخرى. بديت بهوندا سي ار في موديل 99 اسونس 11 خيل، ولكن الصراحه جو غارد دي تري بون سوفونير. طوموبيل واعره بزاف، سورتو لا بواط ديالها بكل شير ديالها. دونك سي ان 4 4 هذاك، سيتي ان 4 4 طوموبيل مزيانه الصراحه، عجباتني. الفيتاك ديالها مزيان، الصوت ديال الهوندا راه واعر اسونس. والطوموبيل الثانيه حتى هي ما عندها حتى شي علاقه بالاخرى، سيتي اون مرسيدس 190 راه معروفه بزاف 190. دابا نوريكم لي فوتو ديال الطوموبيلات بجوج. حتى المرسيدس 190 شي حاجه كو جيمغي افوار ان جور، شي نهار نعاود نشريها بيان سور. راه غادي نعاود نشري ان شاء الله 190 190. فضروري غتكون تنحلم ان شاء الله بجوج طوموبيلات يكونوا عندي في الكراج ديالي بوغ لا كوليكسيون، بوغ لي كوليكسيوني. باغي نكوليكسيوني مرسيدس 190 اللي هي 190 راه معروفه 2 لتر 5، وباغي نكوليكسيوني بي ام او 36 كوبي بيان سور. هادو الطوموبيلات اللي بغيت يكونوا عندي ان شاء الله، غيكونوا ان شاء الله كلشي قريب عند الله. هانتوما الدراري، ها الطوموبيل ديالي حب قلبي كيف ما كيقولوا. الصراحه الطوموبيل اقسم لكم بالله غير الطوموبيل كنت غير كنحلم بها. كانت واحد الوقيته غير كنت نحلم بها، ما عمري كنت غادي كنقول غادي تكون عندي. مي كلشي عند الله قريب، كلشي عند الله الحلم تحقق. سورتو الطوموبيلات اللي دوزت كانت فريمون شي حاجه طايحه بزاف. كانت عندي مرسيدس كيف ما قلت لكم، مرسيدس 190 وهوندا سي ار في. ما كنتش كنتخيل راسي غادي ندير هاد ليفولوسيون وهاد الترانزاكسيون كامله في الطوموبيلات. المهم الخوت هادي بي ام دبليو او 60 معشوقه الجماهير الصراحه. الديزاين ديالها لا با بري اون ريد. هادي سي اون موديل 2006 وخديتها انا دي دوانيون 2009 2009 او 60 525 ديزل. هادو هما الفاز 1 كيكونوا هكا دايرين. انا غنوريكم الديتاي ديال باش كيفاش تفرقوا ما بين اون فواتور 60 525 فاز 1 والفاز 2، حيت كاين يخرجوا فيهم جوج ديال لي فاز. بدات في 2004 والفاز 1 سالات في 2007 سالات الفاز 1 وجات ال 60. الصراحه ما تبدلوش بزاف لي فاز، كاينين دي بتي شونجمون في لي زوبتيك وفي سورتو لاغيير. القدام بقاو فحال فحال، و لانتيريور كانوا دي بتي شونجمون. المهم ما كاينش شي فرق كبير. دابا جينيرالمون الناس ما تيفرقوش بيناتهم، نفس الكاروسري نفس كلشي. الموتور كنتبدل شي شويه في هاد الموتوريزاسيون 525 6 سيلندر اون لين. الصراحه لا سا بوس فور ناضي خصو غير شي ستاج. الصراحه هي معايا طوموبيل ثقيله شي شويه، خصو غير شي ستاج. وانا ما الصراحه هادي دايلي كار ما بغيتش ندير لها ستاج، نخليها ستوك فحال هكا. هانتوما الدراري ها لانتيريور ديال الطوموبيل. هاد الفونون هو مزيان الصراحه لا، ولكن بداش يطير منه هاد الكوير هذا اللي هنايا كان فيها الالكونطارا. انا الصراحه باغي نبدلو، باغي نرجعو ام. انا سيدي عندك لي كوموند ديال لي فيتر كاملين ولي ريتروفيزور تقدر لهم من هنايا. ها الكونتور كيفاش داير. انا خديتها ضربه 219,000. الصراحه قلالين الطوموبيلات اللي في هذا الموديل وضاربين هاد الكيلومتراج هذا. ها لا بواط زد اف سي رابور فيها مود سبور سيكونسيال. تبدل فحال هكا، هنا البلوس وهنا الموان هكا كتريتروغرادي. هادي هي لا بواط. الفخانه
هذا زوين باقي كيديروه في سيري 2 نفس الشكل تقريبا. سيري 2 سيري 3 جو بونس. البوطونه السحريه هي هذه ديال لو اس بي في بي ام تيقولوا دي تي سي. هذه هي البوطونه السحريه. عندك اسيدي كليم بيزون تتادابط على لاشالور اوتوماتيكمون اللي كاينه برا. الصراحه تنديماري كتخدم راسها صراحه. بيزون حتى هاد لو بيب هذا ديال ملي كتوصل فين ما وصلت بيله في الساعه راه كتصوني. انفورماسيون سوبليمونتير. لي بورت غوبلي فوالا. فيها دي بتيت ليد هنايا راه كيضويو الا كنتو كتشوفوهم بالليموني راه في اللي كيكونوا زوينين. هادو لوميور دومبيونس ديال شحال هادي فيها هنايا اوسي. هنايا باش نضويو. بالنسبه للاي-درايف واخا قديم فيه بزاف ديال لي زوبسيون الصراحه. فيه لوكس الراديو، فيه نافيغاسيون، لا كليم راه كتجريها غير من هنا بلا ما تقيس هاد لي كوموند هاد اللعيبات هادو بلا ما تقيسهم. فيها كتجريها من هنا تقدر تصيفطها فين ما بغيتي، ديريكسيونيها فين ما بغيتي. مود اوتو. عندك لا كليم الصراحه مزيانه فيها واعره كتعجبني انا لا كليم ديالها. تقدر تجريها كيف ما بغيتي. كوموند ديريكت عطا الله ما يدار. والاي-درايف هذا هو الاورديناتور ديال الطوموبيل كيقول لك اي حاجه في الطوموبيل. انا ها انت مثلا هادو لي ميساج ديال تشيك كونترول. اي حاجه في الطوموبيل اي بان كانت في الطوموبيل راه كتقول لك انا عندي هاد لي بان هادو حيت ديال بدلت درت ليها توربوليت داكشي علاش. لي مانتونون ريكيز عندك هنا سيدي اي حاجه كتكون ناقصه في الطوموبيل كطلع لك في الطابلو كتقول لك بدلها ولا بدلها وقت لونتروتيان. هذا ديال الكونسوماسيون ما دويتش لكم على الكونسوماسيون. الطوموبيل دابا كنت كنسوقها شويه بجد عندك واحد 10% ديالك 10 11 الا كنتي كتسوق بجد. هادي كنتي كتسوق بشويه راه 8% تقدر دير 8% 9%. هذا ما كان لي سياج الكتريك كيف ما قلت لكم. ولي فريمون سباسيو طوموبيل. سي اون بوط 6 فيها 6 رابور 6 ديال الفيتاسات. فيها مود سيكونسيال مود سبور حتى هو. لا بواط جينيرالمون راه مزيانه واخا راكم عارفين لي بواط القدام كيفاش دايرين مي جينيرالمون صراحه مزيانه. ما تترياجي معاك في البلاصه سور بلاص. كاينين دي بتي لاك مي بون مزيانه راه طوموبيل قديمه كلها. كليما راه بيزون اوتوماتيك كل زون بوحدها اوتوماتيك حتى هي كتادابط على لا شالور اللي كاينه برا. ريال كونتاكت ديالها بوغ اون فواتور ديال 2006 راه شي حاجه زوينه تعجبني انا. بعدا حمقاتني غير فاش شفت هاد الكونتاكت ديالها حمقني الصراحه. كنت خايل دابا الوقيته ليبوك اللي خرجت وخرجوا فيها هاد الكونتاكت هذا بحال هكا راه شي حاجه الصراحه راه كسابقه العصر ديالها. ولكن راه طوموبيل ما خرجتش رخيصه خرجت غاليه شي شويه. تنظن الثمن ديالها بدا ب 49 مليون. سيتي لونطري دو غام ديال هاد لي فواتور هاد. هانتوما الدراري ماشي معايا خي سامي لي سياج الكتريك يطلعوا نزلو والو الكتريك مزيان خدام داكشي مزيان مكاينش مشكل. كوموند ديال الضو فيها في اوتوماتيك كتشعل راسها كتادابط راسها. ليميتور ريغولاتور دو فيتاس. هانتوما الخوت هادي نورمالمون سو ني با اون باك ام ماشي باك ام نورمالمون ما خرجش باك ام مي مولاها القديم هو اللي ركب ليها الباك بارشوكات باك ام. باش كنعرفوا بارشوك باك ام تيكونوا فيه حروف بحال هكا على لايغاسيون وهادو راه كانوا عارفين الديزاين تيكون الديزاين بدل شي شويه الاخر كيكون شويه اسيبتيزي بحال هكا مجموع. وعندك لي جونط 18 بوس ماشي دوريجين بيان سور ils ont été changés. وهاد الديكال هاد الديزاين هذا الصراحه كنت باغي نحيدو النهار الاولاني كنت باغي نحيدو ملي جيت نشريها ولكن فان كونط راه صافي عجبني الصراحه. يطابا لوي اي واحد تيعجبو هاد الديزاين هذا الصراحه. لا ميم الوالده راه هي عجبها هاد الديزاين ديديكاس الوالده عجبها هاد الديزاين هذا الصراحه. اي واحد كبير صغير كلشي كيعجبو. دي فوا راه الناس كيوقفوني وكيقولوا لي تبارك الله تبيع تبادل معايا نتسابقوا واخا راسين ديازيل راه ماشي شي حاجه اللي كتجري بزاف. 177 الخيل 177 نسيت ما قلت لكم لي سبيك ديالها. فيها موتور 6 سيلندر كتخلص 1500 درهم ضريبه 1500 درهم ضريبه في لافينيت. داكشي الثمن منطقي ريزونابل. وفيها 177 في الخيل و400 في الكوب نيوتن متر. ها انت بارشوك اللور حتى هو باك ام. انا هو كان عندي الدق شي شويه الصراحه خديت هكا بيان سور راه غادي نعاودو مازال غادي تشوفوا طوموبيل في حله جديده تشوفوا داكشي مزيان.
تبدل شي شويه ضروري غنضرب بها دويره. انا يلاه خديتها دابا شي شهرين. بارشوك ام، دو سورتي ديشابمون، باركينغ هذا اللور القدام تينفع الصراحه. شوف مع الطوموبيل طويله تينفعني انا الصراحه. هادشي راه ماشي انا، هادشي ماشي انا اللي درتو كان فيها بحال هكا، ولكن انا كينفعني الصراحه في الستاسيون مور. راكم عارفين الطوموبيل طويله شي شويه، خصك الباركينغ رادار باش تعاون شي شويه. هذا ما كنعرفوش. هانتوما الدراري بالنسبه للكوفر راه كبير، تقدر دير فيه جوج الناس، بغيتي تكيدنابيهم ديهم معاك شي نهار في شي رحله سعيده دريفتيهم معاك الدور ماشي مشكل. الكفر الصراحه كبير، ما تدير فيه تعطى الله ما يدار فيه، الله ما يدار فيه. هذا هو الفيدونج الزيت اللي كندير لها لي كيمولي، نديرو اشهار لي كيمولي. صراحه هاد الزيت هادي راه مزيانه، راه ريكوموندي من البيع. انا ما كان بالنسبه للانتيريور هادي سيتون بيرلين طوموبيل 4 الباب كبيره واعره في الطريق، ما نعاودلكش. اللي بغا الدراري ديال سلا اللي بغا يركب معايا شي نهار مرحبا بكم في اي وقت. كيف ما قلت لكم هذه سيتون بيرلين كبيره الصراحه، سباسيوز، تركب معاك. انا كنخرج معايا بزاف ديال الدراري الصراحه كنركبوا، ما كاينش المشكل، كنتسيراو كيف ما بغينا. انت عندك سيدي لي فيتري الكتريك، سا سيتون اوبسيون دو باس ستاندار في كاع لي بي ام. عندك ان بتي رونجمون ايسي هنايا فين تحط شي حاجه الا بغيتي، سوندريي مستل زوين. بواني دو بورت تعجبني انا الصراحه، واخا قديم شوف الديزاين ديالو زوين الصراحه. مولاها دار ليها هذا بالكربون، ماشي كربون مي ابياج هذا كوفرين. الركبات الدراري نشوف اللي كتشوف ديال الطريق، ما كرهتش تمشي بها للداخل شي نهار ان شاء الله نمشيو بها كلشي قريب. المهم الطوموبيل كاينه، ليسونسيال هو خدينا الطوموبيل الصراحه كونفور اللور ما نعاودش لكم الصراحه. الدراري شي وحدين الدراري صحابي تيركبوا معايا تيبغيو يركبوا اللور الصراحه على قدام، حيت فريمون كونفورطابل تقدر تمشي فيها سون اوكان بروبليم. ليسباس مسافه طويله، ليسباس راه الكرسي راه اللور راه راجع بزاف الصراحه، ما السي سامي راه طويل شي شويه راجع اللور واخد راحته، وانا واخد راحتي ما كاينش المشكل. كليما اللور حتى هي تخرج فيها لوكسيليير هنا فين عندها البي ام. هذا هو البروبليم ديالها، كيجي بنادم تيركب تيهرس لوكسيليير ولا ليمسيكا، عندك دو زانيمسيكا. هذا ما كان. الدراري انستغرام ديالي ها هو الصراحه. لا بغيتكم الدراري كاملين سورتو الدراري ديال صلا الرباط، بغيتكم تدخلوا عندي الانستغرام هضروا معايا، بغيتو نديروا شي ميتينغ نتلاقاو. المهم انا راه ديما خارج الصراحه، الطوموبيل ما كتزقاش، ديما خارج. الدراري صلا الرباط كازا تا هما مرحبا بكم نتلاقاو، سان فري بليزير. قولوا لي شي حاجه نسيت ما قلتهاش على الطوموبيل، بغيتوني ندوز شي طوموبيلات وحده اخرين، صيفطوهم لي في انستغرام ولا غير ميساج ولا كومونتير في لا فيديو وغادي نجيب. عطا الله ما يدار صراحه، كاينين بزاف طوموبيلات غادي يجيوكم، طوموبيلات واعرين، دي كابريولي، دي كاتربورت، دي كوبي، كاين عطا الله ما يدار. كاين حتى ليسونس هو راه حتى هو غادي يهضر ضروري فيديوهات ديال طوموبيلات ليسونس. الدراري ما تنساوش جاوبوا كومونتير الا عجباتكم لا فيديو، سورتو جايو بوركوا با ما غادي تخسروا والو الدراري بالرجوله. وجيمو كومونتير